السلام عليكم. عطارد والزهرة والأرض والمريخ والمشتري وزحل وأورانوس ونبتون، دي أسماء الكواكب اللي موجودة في مجموعتنا الشمسية. لكن اللي نعرفه عنهم مش بس الأسماء، لا، دي المجموعة الشمسية مليانة غرائب وحقائق تخلي الواحد يندهش بجد. أهلا بيكم، أنا مصطفى كمال، وفي الحلقة دي هنتكلم عن حقائق مذهلة عن الكواكب والمجموعة الشمسية. بس قبل ما نبدأ، لو أول مرة تشوف القناة ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول. عطارد هو أقرب كوكب للشمس، والسنة عليه بتساوي 88 يوم بس من أيام الأرض، وبسبب سرعته الكبيرة في الدوران حوالين الشمس، الحضارات القديمة كانوا فاكرينه كوكبين، واحد بيظهر الصبح والتاني بيظهر بالليل. وبالرغم من إن السنة في عطارد قصيرة، إلا إن اليوم الواحد عليه طويل جدا، فاليوم على كوكب عطارد بيساوي 58.6 يوم أرضي. وكوكب عطارد مفيهوش غلاف جوي يحمي سطحه من الشمس، لذلك درجة الحرارة بتوصل ل 430 درجة مئوية في النهار. أما بقى لما بيجي الليل فدرجة حرارته بتنزل ل 170 تحت الصفر. وسطح كوكب عطارد مليان حفر شبه الحفر اللي موجودة على سطح القمر، وأكبرهم هو حوض كالوريس، واللي قطرها بيوصل ل 1550 كيلومتر. تاني كوكب بعد الشمس هو كوكب الزهرة، بس الشيء الغريب انه اكتر كوكب حرارة في المجموعة الشمسية كلها. وده ليه؟ لان الغلاف الجوي لكوكب الزهرة تقيل وسميك جدا، ويعتبر اسمك من الغلاف الجوي للارض ب 93 مرة، وده بيخلي درجة حرارة سطحه حوالي 460 درجة مئوية، ودي درجة حرارة كافية تسيح الرصاص. ده غير كمان ان في هناك امطار من حمض الكبريتيك بتتساقط عليه طول الوقت. وأول مركبة فضائية نزلت على كوكب الزهرة كانت سوفيتية سنة 1970، بس للأسف المركبة ساحت بسبب درجة الحرارة العالية، ومع ذلك لحقت تبعت لنا شوية صور قبل ما تتدمر، وعرفنا منها أن الزهرة كوكب نشط جيولوجيا وفيه أكتر من 1600 بركان. سنة 1900 اتعملت مسابقة بجائزة ضخمة لأول واحد يكتشف حياة على كوكب تاني غير كوكب الأرض، والمفاجأة إنهم شالوا كوكب المريخ من المسابقة، وده لأنهم كانوا مقتنعين أصلا إن في حياة على كوكب المريخ. وسنة 1938 المخرج أورسون ويلز عمل حلقة إذاعية مبنية على رواية حرب العوالم، والناس بالفعل صدقت إن الكائنات الفضائية جاية من المريخ عشان تغزو الأرض. كوكب المريخ أو الكوكب الأحمر هو ثالث كوكب بعد الشمس، ويعتبر أصغر من الأرض، لكن عنده أعلى قمة بركانية في النظام الشمسي كله، وهي جبل أوليمبس، واللي ارتفاعه بيوصل ل 27 كيلومتر. وكوكب المريخ عنده فصول شبه فصول كوكب الأرض، وده بسبب إن ميل محوره قريب جدا من ميل محور الأرض. ومن الصور اللي جت من الأقمار الصناعية لكوكب المريخ اكتشفوا عليه مجاري مائية وأنهار قديمة، وده معناه إن كان في زمان مية بتجري على سطح كوكب المريخ، بس بسبب ضعف الغلاف الجوي الرياح الشمسية العنيفة بخرت المية اللي عليه. واللي يجنن في الموضوع إن في بالفعل مية متجمدة في القطبين على كوكب المريخ، بس معاها نسبة كبيرة من ثاني أكسيد الكربون. المشتري فيه أقوى إعصار في النظام الشمسي كله، وبيطلق عليه اسم البقعة الحمراء العظيمة، والإعصار ده ضخم جدا لدرجة إنه ممكن يبلع كوكبين بحجم كوكب الأرض، وسرعة الرياح بتوصل لحوالي 800 كيلومتر في الساعة. ده غير صوته المرعب اللي كفيل انه يصيبك بالصمم لو سمعته من قريب. والمثير في الموضوع ان مفيش اي حد يعرف الاعصار ده بدأ من امتى، والعلماء بيعتقدوا ان البقعة الحمراء العظيمة دي ممكن تكون هي مصدر الحرارة بتاع كوكب المشتري. رغم ان الكوكب بعيد عن الشمس ب5 أضعاف بعد الارض عن الشمس، الا ان درجة حرارته قريبة جدا من درجة حرارة الارض، وده يعتبر لغز كبير محير العلماء لحد النهارده. أشهر حاجة في كوكب زحل هي الحلقات اللي بتلف حواليه، بس هل تعرف إن الحلقات دي مش قديمة؟ بالرغم من إن الكوكب اتكون مع ميلاد الشمس، يعني من حوالي 4.5 مليار سنة، إلا إن العلماء القائمين على مشروع كاسيني اكتشفوا إن هي ممكن تكون اتكونت وقت ما الديناصورات كانت عايشة على الأرض. وواحدة من النظريات بتقول إن مذنب جليدي دخل في مجال جاذبية كوكب زحل واتفتت، وفتات المذنب ده هو اللي كون الحلقات. وتخيل معايا كده لو الأرض جذبت مذنب جليدي واتفتت حواليها، فهتظهر حلقات حوالين الأرض شبه حلقات زحل، بس للأسف ساعتها السماء هتمطر نيازك هائلة طول الوقت، يعني مش هنلحق نشوف الحلقات. قمر تايتن هو أكبر أقمار كوكب زحل، وتاني أكبر قمر في النظام الشمسي كله. لما نزل عليه مسبار هيجنز سنة 2005 لقوا المناظر الطبيعية هناك قريبة جدا من المناظر الطبيعية على الأرض، في أنهار ومحيطات وتضاريس، لكنهم بدل ما يلاقوا فيه مية لقوا فيه ميثان. الغلاف الجوي في قمر تايتن ممتاز، بس للأسف ما فيهوش أكسجين، عشان كده الحياة عليه هتكون مستحيلة.
أورانوس هو الكوكب السابع من الشمس وثالث أكبر كوكب من حيث الحجم في المجموعة الشمسية. اكتشفه العالم ويليام هيرشل سنة 1781 ميلادية، والكوكب بيتشابه في تركيبه مع كوكب نبتون والمشتري وزحل، ومصنف كعملاق جليدي بيتكون من الهيدروجين والهيليوم، لأنه بيحتوي على كمية كبيرة جدا من جليد المية والميثان. ويعتبر الغلاف الجوي لكوكب أورانوس هو الأبرد في المجموعة الشمسية كلها، بدرجة حرارة بتوصل ل 224 درجة مئوية تحت الصفر. ومن الحاجات الغريبة في كوكب أورانوس إن هو كمان بيمتلك حلقات شبه حلقات كوكب زحل، لكن أغرب حاجة فعلا هي إن ميلانه المحوري غريب جدا، فهتلاقي درجة ميله بيتساوى مع معدل دورانه حوالين الشمس، وده بيتسبب في إن قطبه الشمالي والجنوبي موجودين على خط الاستواء، وده اللي بيخلي فصل الصيف أو الشتاء على سطح كوكب أورانوس بيستمر ل 42 سنة متصلة. سنة 1846 ميلادية العلماء لاحظوا ان في اضطرابات في مسار كوكب أورانوس، وتوقعوا ساعتها ان احتمال يكون في كوكب تاني ضخم موجود وراه، وبالفعل اكتشفوا بعدها كوكب نبتون. نبتون هو كوكب غازي بيشبه أورانوس والمشتري وزحل، وبيكمل دورة حوالين الشمس كل 165 سنة، واليوم الواحد على سطحه بيعادل 16 ساعة أرضية بس، والمسافة بينه وبين الشمس أكبر من المسافة بين الأرض والشمس ب 30 ضعف. ودرجة حرارة كوكب نبتون بتوصل ل 220 درجة مئوية تحت الصفر، وده بسبب الغيوم الباردة اللي عليه. ومعروف كوكب نبتون بلونه الأزرق، وده بسبب إن هو بيمتلك كمية ضخمة من غاز الميثان في غلافه الجوي. وأكبر أقمار كوكب نبتون هو قمر ترايتون، لكن للأسف القمر ده عليه انفجارات قوية جدا من الغازات اللي بترتفع لمئات الكيلومترات بسبب جاذبية نبتون القوية جدا، وعشان كده متوقع إنه في المستقبل نبتون يدمر قمره ترايتون. وأخيرا الشمس لوحدها بتمثل 99.98% من كتلة النظام الشمسي كله، وده اللي مخليها قادرة تسيطر بجاذبيتها على كل الكواكب والأقمار والمذنبات. وكل ثانية الشمس بتخسر 500 مليون كيلو جرام من كتلتها، واللي بتتحول لطاقة تمدنا بالنور والدفء. والشمس بتكمل دورتها حوالين مركز المجرة كل 225 ل 250 مليون سنة، وعلى سطح الشمس بيحصل انفجارات نووية بحجم 30 كوكب أرض، والانفجارات دي هي السبب في إنتاج الرياح الشمسية. والرياح الشمسية بتعتبر جسيمات متكهربة بتتحرك في الفضاء، ولما الرياح دي بتوصل للأرض بتعمل ظاهرة اسمها الشفق القطبي. أما بقى لو زادت قوتها شوية فممكن تكون السبب في تدمير الأقمار الصناعية أو قطع الكهرباء عن الأرض كلها. فالشمس في حد ذاتها عالم عجيب لوحده. وفي الاخر لو حابين تعرفوا اكتر عن الكواكب والفضاء والظواهر الطبيعيه قولوا لنا في التعليقات تحبوا نتكلم عن ايه، وان شاء الله هنجهز لكم حلقات جايه كتير. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، ولو اول مره تشوفنا انزل اعمل سبسكرايب للقناه وفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا اول باول. واشوفكم على خير وبس كده، سلام.